اهلا بكم في وصفات مجربة مع اختكم يوسف. ان شاء الله النهاردة هنتكلم على ورق الجوافة. طبعا ورق الجوافة ده ان شاء الله مفيد لحاجات كتير. اولها السعال. لو انت عندك كحة، كان زمان كده ان شاء الله لما حد بيتعب وكحة شديدة وكده وبراشيم ومش عارفة، يقول لك لا اغليله ورق جوافة. فان شاء الله النهارده اول وصفه في ورق الجوافه للسعال للكحه. طبعا ان شاء الله ربنا يعافينا ويعافيكم باذن الله. نعملها كده. هنجيب الورق الجوافه الجميل ده. لو مش انت ما عندكيش في الجنينه بتاعتك، هتخلي جوزك ولا ابنك ولا بنتك ولا اي حد يشوف ورق جوافه شجره، يجيب لك منها عرفين 3 زي كده. هتاخدي الورق بتاعها ده تغسليه كويس وتغليه وتشربي منه 2-3 ان شاء الله بيخفف السعال وبيخفف الكحه ومفيد جدا جدا جدا. انا عن تجربه يعني ان شاء الله، حاجه طبيعيه ولا مواد كيماويه ولا اي حاجه. بعملنا ورق الجوافه للسعال اللي هي ايه؟ الكحه. كحة طبعا في الشتاء في الصيف اي حد يصيبه كحة، هات ورق الجوافة ده بدون اي تفكير. ان شاء الله باذن الله هتستفيدي منه باذن الله. وهتاخديه كده تغليه، هتقطفي الورق بتاعه ده وهتاخديه تغليه في مية لمدة 10 دقايق مثلا، وتصفيه وتحطيه في ازازة تشربي منه او تشربي منه هو دافي. هتستفيدي منه ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله تدعولي وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملي شير لحبايبك واصدقائك. واشوفكم الفيديو القادم باذن الله.